السلام عليكم اخواني اخواتي، لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكونوا ان شاء الله بصحه جيده. اليوم ان شاء الله فكما كتشوفوا انا نشارك معكم واحد الكاب كيك كيجي لذيذ وزوين في نفس الوقت، فكنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. وهنا كنبغي نشكر جميع المتابعين ديال هذه القناه، كنتمنى لكم فرجه ممتعه. ودابا ان شاء الله ندوزو مع المكونات ديال الوصفه. انا اول حاجه عندي 2 كيسان عامرين ديال العنبه ديال الدقيق، عندي نص كاس ديال السكر، كاس لاروب ديال الحليب، وكاس لاروب ديال الزيت، وعندي هنايا كيس ديال الخميره فيه 15 غرام، اولا ناخذوا 2 من هادو اللي فيهم 8 غرام الوحده. وهنا عندي كيس ديال السكر الفاني، وعندي هنا 4 البيضات، وعندي شويه ديال الشوكولاط مقطع طراف صغير، وهنايا عندي 3 معالق كبار البودر ديال الكاكاو، وعندي شويه الملحه، وعندي هنا شويه ديال الكركاع. هنا اول حاجه كناخذوا البيض، يعني هكا واحد الاناء كنديروا فيه البيض، كنضيفوا له شويه الملحه صافي. من بعد هنايا كنحاولوا اننا كنطربوا هذاك البيض مزيان. هنايا كنضيفوا السكر شويه بشويه. فكنتمنى اخواني اخواتي ما تنسونيش من التعليقات ديالكم واللايك ديالكم، واللي ما مشاركش في القناه اشترك في القناه. فكنتمنى انكم تشجعوا القناه. وهنا غادي نضيف الزيت شويه بشويه. هنا من بعد غنبدا نضيف الحليب شويه بشويه الحليب. هنا غادي نغرب البودره ديال الكاكاو باش ما تبقاش ناكا مكوره. صافي من بعد كنخلطوها مزيان. وانا غادي نضيف الكيس ديال الفاني. انا هذا كنت نسيته في الاول، فانتوما بطبيعه الحال غادي ديروه في الاول مع السكر، انا كنت نسيته. وهنا غادي نضيف الكاس الاول. من بعد انا غادي نضيف الكاس الثاني، يعني 2 كيسان ديال الدقيق كاملين. وهنا غادي نضيف الخميره. هنايا الخميره هاد الباكيه ديالها فيها 16 غرام. عفوا سمحوا لي فيها 15 غرام اللي فيها، ولكن نتوما الا كان اللي ما عندوش هذيك فيدير الاخرين اللي فيهم 8 غرام، يديروا جوجات منهم.
وهنا غادي نضيف الشوكولاته داك اللي مقطع طرف صغار، فهذا هو كيضيف له واحد المذاق زوين. وهنا من بعد غادي ناخذ هذا المول ديال السيليكون اللي ديال الفران اللي كيدخل الفران صافي. من بعد انا غادي نبدا ندير واحد تقريبا شويه، ما غاديش نعمر بزاف. وهادو اللي ما عندوش بحال هاد المول هادو فيدير غير الاخر دوك الكويغطات، يعني تما راه يعني راه بحال بحال. صافي هنا من بعد غادي ناخذ الشوكولاط ديال كما كتشوفوا هذا ديال الدهن، فغادي ندير واحد شويه في الوسط، وهنا غادي نضيف له واحد شويه ديال الكركاع. فهاد الكركاع هذا كيبقى اختياري، يعني ماشي ضروري، ولكن حتى هو تيضيف له واحد، يعني كتكون شي حاجه كامل الداخل شويه مقرمشه واحد شويه من الداخل، وفي نفس الوقت راه كما كتعرفوا الكركاع حتى هو راه كيعطي واحد المذاق زوين. من بعد هنا كنزيد كنضيف له يعني واحد شويه ثاني عاود هكا باش كنحاول ناخذ، انا كنخلي غير واحد الثلث هكا في السيليكون صافي. من بعد هنايا كندير شوكولاط الفيرميسيل من الفوق تنضيف لهم هذا الشوكولاط، فهذا حتى هو المهم اللي بغاه، اللي ما بغاش ممكن ديروا بيبي شوكولا على حسب. صافي انا من بعد ما عمرتهم فكندخلهم هكا الفران تنسخنوا الفران على 180 درجه، كنخليهم تقريبا واحد المده ديال 20 دقيقه. وهنا كما كتشوفوا انا هادو هنايا راه جاوني شويه صغيورين، لانه حيت هذاك المول ديال السيليكون عندي شويه صغير، فكان هذا هو الشكل ديالهم كيجيو زوينين ولذاذ في نفس الوقت. فكان بالنسبه للكاب كي كان هو هذا، فكنتمنى انه الاعجاب ديالكم. وهنا كنبغي نشكر جميع المتابعين ديال هذه القناه اللي من المغرب وخارج المغرب. المهم كالعاده دائما كنتمنى التوفيق للجميع، وتنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله. كنتمنى انكم ما تنسونيش اخواني اخواتي من التعليقات ديالكم واللايك ديالكم والاشتراك اللي ما مشاركاش في القناه، الشارك في القناه. وكنعاود نشكركم مره اخرى ان شاء الله حتى الفيديو اخر.